السلام عليكم الاصدقاء ديالي، خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. اصدقاء ديالي، في هذا الفيديو الجديد غادي نشوفوا ملخص مباراة الوداد الرياضي البيضاوي امام السد القطري في البطولة العربيه. ولكن اللي ثارني الانتباه ديالي واللي زاد مرضني وعصبني هي كتشوف بطاقات حمراء بالجملة لفريق السد ما عطاوهمش. ثاني حاجة ضربه جزاء الفريق الوداد عاوتاني بالعلالي وبالفار وبالفضايح وبكل شيء وما عطاها لهمش. ما عرفتش واش باغيين يطلعوا السد صحة او لا حيت السد قطرية وباغا السعودية تصالح مع قطر وتولي هذيك العشرة زوينة عن طريق المغرب. راه هادشي راه ما كيتقبلوش العقل. اصدقاء ديالي، نتوما تشوفوا بعيناتكم، شوفوا، حكموا، عطوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. كنتمنى كل واحد فيكم شاف الفيديو يبركنا على ذاك اللايك باش الفيديو يتبارطاجا ويوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اصدقاء ديالي، ما غاديش نطول عليكم، ندوزو نشوفوا الفيديو ونطلع. اصدقاء ديالي، خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا بهذا الفيديو. كنتمنى تعطوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لينا لايك، ما كرهتكمش خوتي العزاز تبركوا لنا على داك اللايك، تبارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناه، يا ريت خوتي العزاز تشتركوا في القناه، تفعلوا الزر ديال الجرس باش توصلوا دائما دائما بالجديد ديالنا. تهلاو لي فراسكم بزاف، موعدنا في فيديو قادم كيف العاده. كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم.